سيدنا خالد بن الوليد رضي الله عنه وارضاه معروف عليه انه سيف الله المسلول. قال لك سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم واحد النوبة في شي عمره حلق الشعر ديالو. الصحابة ناضوا كيتخاطفوا على الشعر ديال سيدنا رسول الله، كل واحد يدي شي وحيده شي شوية يتبرك به لانه رسول الله. ها الاحتفال كي داير، ها اللي كيعرفوا قدر رسول الله صلى الله عليه وسلم. شوف الاحتفال كيفاش كيحتفلوا الصحابة. انا مدابزه على زغط سيدنا رسول الله. قال لك سيدنا خالد كان صحيح، قال لك انا خديت الناصية، الناصية هي القدام هنا قصة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. خداها فين غادي يخبعها؟ غيخبعها بديك القلنسوه ديالو. القلنسوه شنو هي؟ هي داك ال casque اللي تيكون دايرو المجاهد على راسو باش ما بان السيف وداك الشيء. قال لك تبركا بشعرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، كان اي معركة دخلها تيربح اي معركة، ويستفتح بشعرة رسول الله صلى الله عليه وسلم في معركة.